السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنوا تكونوا بخير وعلى خير. الله يجعل رمضان يدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة وطول العمر وبالرزق. واللي عندها شي ميمه الله يخليها ليها، واللي ما عندهاش متوفيه الله يرحمها ويوسع عليها في هذا النهار ويرحم جميع الموتى يا ارحم الراحمين. اليوم جيت نشارك معكم ال cadeau اللي جاني، ما كنتش بصراحة متوقعاه من عند تيت ماترز. اش غادي نقول لكم؟ شكرا لكم بزاف بعدا البنات اللي دخلتوا عندي، شكرا لكم على ال commentaire ديالكم الزوين، على التعاليق ديالكم الزوين، على الدعم ديالكم. الناس اللي كيشكروني الله يعطيكم الخير، شكرا لكم بزاف على خطيكم. المهم كما شفتوا البداية ديال الفيديو ديال فاطمة الزهراء، الكادويات اللي تبارك الله اللي جابت ليا، شكرا لك بزاف، الله يكثر خيرك يا بنت الخير. والله ما كنت متوقعه، ما كنتش بصراحة متوقعه منها هذا الشيء. واحد العائلة الله يعمرها دار، ناس طيبين ونعم والله العظيم ونعم ناس. المهم نشارك معكم اشنو جابت ليا فاطمة الزهراء، الله يخلي لها ويحفظ لها ربي بنياتها ويخلي لها ميمتها، والله يجعل ربي يجمع شملهم ان شاء الله ونشوفوهم هنايا عن قريب، فيديوهات جديد، فلوغات جداد هي وخوتها ان شاء الله يا ارحم الراحمين. المهم غنبدا معكم. اول حاجة جابت لينا هي هاد الحليوه، بلاتي نوريها لكم، شوفوا معايا. رمضان كريم علينا وعليكم. ها الحليوه اللي المهم جابت لينا هذا في رمضان كريم. شوفوا تبارك الله. واو، جابت لينا الشكلاط. دابا كلشي باغي يعرف اشنو كاين عندي في هذا ال box. المهم تبعوا معايا بلاتي، نحيدو هذا نحطوه هنا، نحيدو نحطوه هنايا. المهم غادي نحاول نحط هذا ال box هنايا، غنهبطو لتحت باش نبدا نشارك معكم بحاجة بحاجة. غنهبطو ننزلو لتحت هنايا باش نبدا نشارك معكم بحاجة بحاجة. المهم اول حاجة غادي نبداو بها هذه. جابت لي مسكينه هذه لولدي. الو شفتوها ابيض، ها ماركة المهم معروفة هاد الماركة هادي، الله يكثر خيرها. جابت لي تفكرت لي مسكينه حتى ولدي. جابت لي هادو ها هما هادو، عرفتهم البنات الضفار اللي كيتلصقوا ديال تشاينا ولا مع ديال كوريا. هادو معروفين، كتلصقيهم وتحيدوهم بحال دابا لا غادي المناسبة وجاتكم شي مناسبة بالليل ولا شي حاجة. المهم هادو زوينين الله يكثر خيرها. جابت لي هادو، جابت لي هاد اللوينات، جابت لي عاوتاني هاد اللوينات. شوفوا بعدا ال box ديالو شحال زوين cute. المهم جابت لي هادي امير عود غزاله. المهم جابت لي هادو ما عرفتش شنو هما هادو، باش نشوف. البنات هادو الكوله اللي كتلصق ديال الضفار، باش كتلصقوا فيها بها هاد الضفار. شفتوها الكوله ديال الضفار؟ جابت لي 3. وجابت لي هادي بلاتي. واو شوف جابت لي مسكينه، الله يكثر خيرها ويخلي لها خالتي حفيظة والله يشافيها ويعافيها يا ربي ويحفظ لها ربي بنياتها. جابت لي هادو عاوتاني. شنو؟ واو فان كليف. نيشان وريتكم باقي كاع ما شفتو. جابت لي فان كليف زويونين غزالين. شكرا بزاف على اختك والله. جابت لي هادو غزال غزال. المهم واو، وعرفت القياس ديالي، عرفتو. سبحان الله العظيم. هنا ما عرفتش شنو فيه. شنو جابت لي مسكينه حتى هادي؟ باقيين جداد، جابتهم ليا مسكين. جابت ليا جابت هادو ديال Louis Vuitton. شنو هو؟ واو، صويك غزال. جابت ليا مسكينه بزاف د الحوايج. الله يكثر خيرها، الله يسهل عليها، والله يحفظ لها ربي بنياتها ويشافي ليها ميمتها، والله يعطيها كل ما تمنات في خاطرها، والله يبعد عليها ولاد الحرام. وكما كتشوفوا هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. حاولت نشارك معكم ال cadeau اللي جابت ليا فاطمة الزهراء، ونتمنى ما نكونش ثقيلة على قلوبكم. وشكرا لكم بزاف، وشكرا على الدعم ديالكم ليا. هلا يخطيكم عليا البنات، والله العظيم ما عرفت شنو غادي نقول، ما مشات ليا الهضرة وما بقيتش عارفه شنو غادي نقول والله العظيم.